السلام على صاحب الأسماك في أرض الله. هاي شنو؟ لقد سمعت لديك الأسماك يا عم، بكم ستبيع؟ أنا سأشتري. هاي انت شنو قريش فاهمني؟ ماذا قلت يا عم؟ يا وقف، خلنا اصحصح لك. الو. قل يا عم. عين، تفضل. لقد سمعت لديك الأسماك، أنا سأشتري، سأدفع لك ثمن جميل. انت منين جاي؟ من الحمزه؟ لماذا يا عم؟ غفر الله لك ولوالديك. قال لي شخص أنت تمتلك السمك. هسه شو تريد انت؟ السمك يا عم، السمك. سمك؟ نعم. اي تعال، انا أعطيك هل سمك. أنت بايع للسمك؟ أنا سأشتري. تعال، انا اعطيك سمك. بكم ستبيع؟ ببلاش. أقسمت عليك بالله يا عم، بكم ستبيع؟ الو. بكم ستبيع؟ وأين مدينتك؟ يا معود، احكي، كوني قاعد من النوم. قلت لك أنا شاري للسمك، إن كانت لديك سأتي إليك، وإن لا سأذهب، وأرجو المعذرة. ايش تشتري انت؟ السمك يا عم، لماذا لا تعلم ماذا يكون السمك؟ اي موجود عندي سمك، تعال. بكم ستبيع؟ تعال، بيش ما تريد اخذ. شكرا لك أخي العزيز، سأدفع لك 100 درهم. 100 درهم؟ نعم. و50 الناقة تحمل الخمر. أعوذ بالله، إنك من أتباع الخمر، أنا لا أريد الخمر. شو تريد؟ السمك فقط. اي تعال اخذ، يلا، 100 درهم. سآتي إليك ب50 ناقة محملة بالبشر، سيقومون بشراء جميع السمك. يلا جسم جسم. إن شاء الله. توديهم العلا ومن عبد السميع هم عده. نستعينكم عذرا. هلا بك عيني. إلى اللقاء. هذا مريض هذا، ما ادري شو. هل سمعتم ماذا قال عني؟ قال هذا عليل. والله لا أعلم لماذا قال هذا الكلام.